Live en direct avec Lyes Amali, secrétaire général du PAM, pour une première déclaration officielle. شوف خويا، عافاك شباب، طفي هذاك الله. Les micros, ils cachent le visage. Les micros. كيضرب لينا هنايا. انا اللي خسر. حاشا وصل حاشا، راه هذاك كيضرب. صافي صافي، التليفون. عارف الشباب، والله يخليك ماشي. اسمح لي، شوف هذاك راه مازال، شوف هذاك راه مازال شاعل، هذاك راه مازال شاعل. تليفون. Téléphone, les téléphones. Je filme comme vous, hein, je fais la même chose, je fais le même travail. Hein. النتائج الاوليه اللي كنتوصلوا به هنا في المغرب. فيديو كم صاحبي. كتعرفوا بان النتائج الاوليه اللي كنتوصلوا بها كتخص الأصالة والمعاصرة. على الان مازال وصلنا ب 70% من النتائج، بمعنى كاين كثير من الدوائر مازال ما كملاتش، كاين اللي بقات في 20%، 30%، 15%. كنسجلوا دابا باننا متقدمين راه ما في يمكنش. حوالي 80 دائرة. بدون ما نعرفوا طبعا الأحزاب الأخرى يعني كيفاش هي، يعني كل واحد إلا كيتوصل بالنتائج ديالو. راه صديقي، راه ما يمكنش، راه ما كنصوروا والو. متقدمين في حوالي راه ما يمكنش. 80 دائرة. هناك بعض الدوائر حسمنا فيها تقدم بشكل كبير، يعني حصلنا على 2%، بحال وجدة، بحال الحسيمة، بحال لا مازال وجدة الساعة خلوني حاملة القلعة، هادو اللي حسمنا فيهم. وكاين دوائر أخرى اللي كننتظروا فيهم جوج مقاعد مازال، مثلا بحال سطات، بحال سيدي بنور، بحال اسفي، كننتظروا. وكاين بعض المقاعد، بعض الدوائر حسمنا فيها واحد ديالنا، واحد واحد واحد. واه ما يمكنش. ولكن ما نقدروش هذا الشيء اللي عندنا الان. اذن بالمقارنه مع 2011 حنا الان في النتائج الاوليه وصلنا لل double تقريبا، بمعنى في 2011 من غير اللائحه الوطنيه كنا في 36 ولا 36. اليوم من غير اللائحه الوطنيه حنا متقدمين في 80 دائره. صاحبي راه بزاف. وراه ما يمكنش. هادشي اللي عندي الان، وبلا تصفيق ولا هادشي اللي كلنا كاين بحال الان. كنقول الاخوان ديالنا ما نصفقوش بزاف، رغم اننا خصنا نصحوا، ولكن حابه الثمن الا حتى تعلن النتائج النهائيه بما فيها نتائج ديال اللائحه الوطنيه. شكرا جزيلا، وكنشكركم بزاف لانكم بقيتوا معنا. حنا مازال كنتابعوا، حنا مازال كاين الاخوان والاخوات يعني جالسين كيتلقاو النتائج، ومنين غادي يكون عندنا شي جديد غادي نخبروكم به عبر التليفون ولا الناطق الرسمي هو اللي غادي يبقى يعطي دابا التقييم ديال النتائج. وشكرا جزيلا. L'information à retenir, le PAM, le secrétaire général du PAM confirme 80 sièges et il resterait entre 20 et 30 des bulletins à dépouiller.